موعد مباراة الأهلي وحرس الحدود في بطولة الدوري المصري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مباراة الأهلي وحرس الحدود يبحث عن الكثير من عشاق ومحبي كرة القدم المصرية من أجل متعة ومشاهدة اللقاء المرتقب الذي سيجمع بين الفريقين مساء اليوم في إطار منافسات الدوري المصري الممتاز 2025-2026. ومن المقرر أن يلتقي الأهلي مع حرس الحدود مساء اليوم على ملعب استاد الكلية الحربية ضمن منافسات الجولة الثامنة من مسابقة الدوري نايل. الأهلي يحتل المركز ال11 في جدول ترتيب الدوري المصري برصيد 9 نقاط، بينما حرس الحدود يأتي في المركز ال13 برصيد 8 نقاط. الأهلي يدخل مباراة اليوم من أجل مواصلة صحوته في بطولة الدوري المصري بعد الفوز في الجولة الماضية على سيراميكا بهدف دون رد. ويقع الأهلي حاليا في المركز ال11 بجدول ترتيب الدوري المصري الممتاز برصيد 9 نقاط، جمعها من انتصارين وثلاث تعادلات وخسارة واحدة. لذا يسعى المارد الأحمر إلى تحقيق الفوز في مباراة اليوم بأي طريقة لتصحيح مساره في جدول ترتيب الدوري المصري وملاحقة منافسيه التقليديين الزمالك المتربع على الصدارة وبيراميدز. ويعيش الأهلي حالة من التخبيط خلال الموسم الحالي من بطولة الدوري المصري أدت إلى إقالة الأسباني خوسيه رودريجو من تدريب الفريق وتولي النحاس القيادة مؤقتا. على الجانب الآخر يسعى فريق حرس الحدود إلى العودة لطريق الانتصارات بعد الخسارة في الجولة الماضية وتحسين وضعه في جدول الترتيب من دوري نايل. ويتواجد فريق حرس الحدود في المركز ال13 برصيد 8 نقاط، جمعها من انتصارين وتعادلين، بينما تكبد الهزيمة مرتين. تشكيل الأهلي المتوقع ضد حرس الحدود في بطولة الدوري المصري. يسعى الأهلي لمواصلة انتصاراته بعد عودة ذاكرة الفوز الفريق الأحمر عقب الفوز الأخير على سيراميكا من أجل الاستمرار في مطاردة الزمالك على قمة جدول ترتيب الدوري المصري. ويغيب عن تشكيل الأهلي المتوقع ضد حرس الحدود عدد من اللاعبين الأساسيين على رأسهم إمام عاشور وزيزو وأشرف داري. وعلى الرغم من هذا فإن عماد النحاس المدير الفني للأهلي يجهز القوة الضاربة للفريق ضمن تشكيل الأهلي. ووفقا لما ورد من معلومات فإن تشكيل الأهلي المتوقع ضد حرس الحدود سوف يغلب عليه الطابع الهجومي من أجل تحقيق الفوز المبكر وحسم المواجهة. وضمن عدد من لاعبي الأهلي مكانهم في تشكيل الأهلي المتوقع ضد حرس الحدود فيما لم يتم حسم مصير عدد قليل منهم، خاصة في الخط الأمامي، حيث يفكر عماد النحاس في البدء بجراد إشارة على حساب محمد شريف